اهلا الكراميل، اهلا حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء تكونوا بخير ولا خير. Donc جيتكم اليوم فيديو جديدة اللي حتكون شوية spéciale. Bon هو haul شوية spécial parce que في هاد ال haul ماشي انا اللي خيرت حوايجي، donc c'est ma copine، c'est ma copine ايمان هي اللي خيرت لي حوايجي. Bon عندنا خلل parce que راني نصور هاد الفيديو دوكا على 4 و je sais pas لالا لالياتي est-ce que ما راهيش في الدار ولا وين راهي، parce que ماهيش connectée في الماسنجر و ما حكمتهاش ما قضبتهاش، يعني on sait jamais تشري لي حيه هكا خارجه الطريق ما عندي كيفاش نقرضها. باش نكونتاكتيها هكا حبيت في الفيديو au moins تكون هي معانا باش تقول لي علاش شرات لي هاد الحاجة وعلاش خيرتها لي، plutôt ماشي شراتها لي parce que ماشي هي اللي شراتهم لي. Donc voilà باش تعطيني هكا علاش why علاش خيرت لي هادي وهادي وهادي وهادي. Mais bon خلينا نشوفوا ال goût تاع ايمان كيفاش داير. هاد les deux paquets، الاول هذا تاع H&M فتحته déjà، ماهوش قاعدة نسب بصح حطيتهم في تاع H&M وكنت شفت à peu près وشفت الوان مزركشه مخرقشه، donc c'est pour ça ني حابة نقدمها وما قدمتهاش، donc ما لقيتش كيفاش نحكمها. Donc voilà ما نطولش عليكم بزاف، c'est parti نروحو نشوفوا الحوايج اللي خيرتهم لي امونه. نبداو هاد ال haul مع Shein اللي vraiment باينة باللي ال paquet ثقيل شوية، ما على باليش واش خيرت لي هذه المخلوقه، mais quand même نفتحوه هنا نفتحوه مع بعضنا ونشوفوا واش فيه. بسم الله. Bon انا ما شفتش واش خيرت لي، كنت شفت à peu près mais ما شفتش، فهميني genre كنت نشوفها كي كانت sélectionner في الحوايج mais ما شفتش c'est quoi، même si باش نبعث ل Shein donc ما شفتش معاها. Mais bon هذه اول حاجة خرجتها déjà la couleur bleu nuit ولا noir bleu nuit مخطط بال blanc، donc ما بيش شنو هذه. نفتحو و la taille قلت لها جيبي لي كلش في L parce que في Shein نلبس L، انا عندهم normalement نلبس M وعندهم هما نلبس L باش تجيني قد قد parce que les sites chinois toujours les tailles تاعهم يديروهم مختلفين. هادي une robe، donc دات لي هاد la robe. Bon ال style تاع هاد الغوب ماهوش غريب عليا parce que عندي déjà deux robes كي من هكذا، mais وحده في ال noir وفي الجنب تاعها جاية blanc، وحده في ال grenat والجنب تاعها جايين ثاني في ال blanc، اللي خديتهم من عند اللي بعتهم لي هذاك ال site تاع by اللي بعتهم لي la page by سارلين. Donc هذه جاية même la même، يعني نقول لكم كلش نفس القصة نفس ال style، برك هذه ال tissu تاعها ماشي tissu oui tissu تاعها جاي هكا مخطط، mais هي كيف كيف فوله وانقسمت على اثنين. Bon لابسه بيجاما من تحت. Donc voilà كيفاش جاية بزاف شابه هايلة، دوك نقيسها ونشوف كيفاش تجيني، mais franchement magnifique بزاف شابه. So ايمان عندك الزهر، عندك الزهر، عجبني l'article الاول، sinon كنت نقردك نقسمك. الحاجة ال deuxième راني نشوف في حاجة في ال blanc، راني نشوف في حاجة في ال blanc. هادي je pense veste، راهي باينة veste، veste en jean في ال blanc. Ça va عندك goût. انا مثلي حابسه اي الغلاقه تاعها تغلقو هاك وجاية بيضاء. Peut-être خدتها لي مع la robe، je pense خدتها لي مع la robe باش نلبسها مع la robe من الفوق، malgré la robe يديها طوال، mais voilà je pense خدتها لي باش تجيني مع la robe. هادي من taille خدت لي؟ واقيلا خدت لي L، انا اللي بس نديهم XL، oui جبتها لي L، mais شابه. هاتشو نحل الجيوب parce que الجيوب دائما لازم تقطعهم باش كي تشروهم دائما يجوا مغلوقين، donc لازم تقطعوا هذاك الخيط. Mais شابه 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 شابه، عجبتني هاد la veste. Même goût, mais parfois انا ايمان هي هاك وانا هاك، هي تقول بيضاء نقولها خضراء، ما ساعات ما عندناش نفس الذوق parce que ما على باليش في ال sport ولا الحوايج classiques peut-être عندنا نفس الذوق، mais ساعات هي تروح بعيد تبان لي الذوق تاعها ماشي كيما كامل ديالي، ساعات نلبسو كيف كيف، يعني الذوق تاعنا كيف كيف. Donc voilà deuxième article اللي خدته لي من عند Shein اللي هي هاد la veste en jean et بزاف شابه، franchement انا عجبتني. Après tout راني نشوف في هادي، وهذا فكرني هاد القماش فكرني بواحد la liquette كانت عندي ومديتها زعما اذا وجبتها لي واي. Donc نفس القماش بانت لي هادي liquette ولا robe parce que كان عندي نفس القماش، peut-être une robe parce que جاية شوية ثقيلة. What is this? What is this? Ah, short. هذا بيجاما mais trop beau، mais بزاف شباب، راني choquée. عمري حبيبتي تعرف تخير لي بزاف شباب اللي جاي هكذا، وفيه 4 pièces ولا 3، فيه سروال وفيه le haut ديالو جاي هكذا ومعاه short aussi، تحبوا تلبسوها avec short. Et هذا من الفوق هو اللي ما فهمتوش parce que جاي كي كيمونو، mais pyjama je pense هذا هكذا الله اعلم ولا هكا، mais محال يقعد هاك parce que ما قصير من اللور وطويل من قدام، ما فهمتش، mais je pense هكا. Mais il est beau بزاف شباب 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 لدرجة ما تصوروهاش كاع. البنات اللي راهم يجهزوا هاي لكم ايمان لقاتها لكم. Donc thank you ايمانو. Et le dernier article هذا اخر حاجة راها هنا الدور وراها صفراء. Bon pour le moment ما كاش حاجة ما عجبتنيش franchement، كاع واش خيرت لي عجبني. هادو شفتهم déjà في Shein، شفتهم déjà اللي جاي كيما هكا يجي style sport. هاد ال sweat يجي كيما هكذا طويل، هاد ال pull sport جاي تاع كل يوم تاع تلبسوا له غير des baskets وتخرجوا ما تكسروش راسكم. وتجي هنايا في هاد ال détail واش مكتوب، مكتوبة attends super cool today، super cool today، في capuche جاي طويل. هذا مليح يتلبس مع فيزو يجي بزاف شباب. Et voilà واش خدات لي من عند Shein and ايمان. I love you, je t'aime ma chérie parce que عجبوني الحوايج خديتيهم لي من عند Shein. Thank you so much، عجبوني بزاف، surtout la veste en jean هذيك ال blanc parce que ما عنديش veste en jean blanc، و ايمان تعرف حوايجي من النوع اللي تعرف واش عنديش ما عنديش، وتعرف الذوق تاعي بزاف شوية كيما هذا التالي بانت لي درتها لي بالعاني، حبيت تبدل لي شوية style تاعي parce que على بالها بلي ما نلبسش هادو بزاف طوال كيما هكذا، ولا ماشي طوال قصدي ما نلبسش هاد style بزاف، نلبس sport mais ماشي هاد style. و جابت لي هذيك la robe parce que على بالها بلي انايا جاي ماشي جاي شوية في les robes نلبسهم mais احيانا ماشي دايما، mais sinon I love you. البيجاما بزاف شباب، تعرف le goût تاعي بزاف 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 شباب. نجيو دوكا نشوفو من عند ال site اسمو، هاي لكم كيفاش جاتني vraiment بلا ما نخرط عليكم ولا نزيد، هايلة هايلة. برك الحاجة اللي ما عجبتنيش فيها هي هادشي، donc la couleur تاع هاد الخيوط تاعها ماشي كيما هاد la couleur، donc جاو كيف كيف تجي شابه mieux، donc شوية هكا ديرونجاتني، كون جاو كيف كيف c'est mieux، mais sinon شابه طويلة مسطوره، كيما قلت لكم تقدروا تلبسوها même غير مع فيزو كيما هكذا في ال noir تجي بزاف شابه، ولا avec jean slim ولا jean large في ال blanc ولا في ال noir. تاني تجي magnifique. تلقاو لها تاني حاجة في الموتار كي من هكا، تجي بزاف شابه هايلة تاع sport. c'est pas mon style، donc vraiment راح نخرج على style تاعي، mais شابه، vraiment شابه. site Lovely Wholesale، normalement هاد ال site ما عجبونيش بزاف حوايج اللي خديتهم من عنده. اول مرة قلت نعطيه chance، قلت لها عاود كونتاكتوني الشركه، وقلت الايمان خيري لي انتيا حوايج من عندهم هاد المره، malgré هما ما عندهمش بزاف حوايج مستورين. عندهم حوايج تاع الناس اللي يلبسوا civilisé بزاف، ما عندهمش حوايج للناس ولا البنات كيما انا متحجبين. donc قلت لها ايمان دبري راسك، خيري لي من عندهم حوايج. قلت لكم نشوف غير المزركش، خرجت les couleurs à peu près، ما باش بصح ما على باليش وشنو هما، parce que ما كانش كيفاش هاو نغمض عينيا ونفرس حوايجي، ما كانش كيفاش. bon هذا je pense شفتهم ensemble. المهم donc قلت نعطيه chance هاد ال site اللي كان عجبتني من عنده، je pense غير هذيك la jupe، واحد l'ensemble اللي خديته من عنده تاني بزاف la qualité تاعو شابه. mais sinon هذاك ال jumpsuit المبرقع هذاك اللي شفتوه تاع الفضاء، هذا كان من عندهم. قلت pourquoi pas هاد المرة نشوف، بالك يعجبوني حوايجهم. donc اول حاجة جبتها لي هاد la veste، ما عجبتنيش déjà، voilà la couleur شوية ماشي تاع بحر. كون عطاتها لي قبل ما نروح vacances ماشي دوكا. donc voilà، ومعاها بونطالون تاعها، mais هادي انا ما عجبونيش. بونطالون نلبسو في الدار ما عنديش problème، mais la veste non، ما نلبسهاش برا، ما عجبتنيش. ايمان اختيار غير موفق اختي. voilà ما عجبتني، هي شابه الناس اللي تحب تلبس هاد style شباب، mais انا ما عجبتنيش. ماشي la couleur، les couleurs اللي فيها magnifiques، mauve ال rose، mais ما فهمتهاش. ما واش كاينه تلبيت ensemble واحد اخر، كاينه هاد البونطالون هذا شباب. donc هذا pantalon، mais عندي بزاف les pantalons هكذا noir et blanc، blanc et noir، noir et blanc، برك هذا style تاعو مختلف، وتجي فيه هنايا هاد ال nœud، mais شباب، ويجي معاه كم واحد. يجي هكا، mais هذا ما لبسوش، c'est sûr جابتولي غير على السروال. voilà دوك نعيط لها ونتفاهموا معاها. ما شنو هذا؟ c'est mignon، شوفوا شحال mignon. هذا شورت، هاد ال site يجي عنده غير حوايج كيما هكا. voilà short، هذا شورت ومعاه pull تاعو، شوفوا شحال mignon. و la couleur ماني عباكم وليت نعشق في هاد la couleur اللي جاية bleu ciel. déjà la preuve عندي نعشق في هاد la couleur، parce que franchement je pense هي la mode تاع هاد الصيف، هاد ال bleu ciel في القفاطن، في les robes، في les foulards. je pense que هي اللي دات la couleur تاع الصيف، هاد ال bleu ciel. ما لبستوش بزاف، mais franchement هاد la couleur بزاف شابه. donc ايمان حسيتي بيا، جبتي لي la couleur اللي عجبتني بزاف. donc هذا نلبسو بيجاما انا في الدار ولا نرقد به، بزاف شباب mignon. واخيرا هاد الحمرا شفتها وحبيت نعرف c'est quoi. قلت يعني علاش جبت لي حيه حمرا زعما، ما فهمتش. Une robe يعني transparente كتشوفوا فيها. هذيك شنو نلبسها انا من الفوق؟ شوفوا transparente. Je pense même من تحت transparente. ما نديرش هكا parce que ندوبليها، ندير هاك. même هذا تاعها وما يغطيش، ماشي طويل. حوجي ما يغطيش وماشي طويل mais bon. Donc جابت لي هاد la robe وفيها حزام، ouais دوك كي نلبسهم يبانو، كي نقيسه لكم تشوفوا، ولا نحط لكم فوتو. ولا الاكمام تاعها تجي فيها هنا الاستيك، تجي فيها هكذا حزام، voilà. هي شابه mais بانت لي transparente en même temps تاع صيف. هذه كون شوية ما يبانش بلي راح نلبسها، mais كون جاتني قبل وقتها شويه، يعني قبل ما نروح vacances نلبسها في البحر، نلبسها في الليل، تجي شابه، voilà. Mais بانت لي transparente، غادي نقيسها ونشوف. Re coucou les caramels. Bon سمحوا لي بزاف راح تشوفوني مخلبطه مجربطه و déjà الضوء نقص شويه، mais هذا وين دخلت للدار ولقيت colis وصلني، وغير ما قبيلة صورت la vidéo. Donc صورت la vidéo وخرجت لقيت colis وصلني ولقيتو Shein. Donc هذا je pense واحد من اللي خيرتهم لي ma cousine، mais apparemment ما كانش كاين. Et c'est vrai، انا normalement نجيب 5 articles، donc مقبله شفنا غير 4، donc كان كاينه ناقصه هذا. Donc je sais pas شنو هو، حبيت quand même كنت قادرة نفتحو وحدي وقلت ندير la caméra نوريلكم parce que مقبله ما كاينوش. Je sais pas جا وحدو هذا، mais bon. Donc c'est quoi ça؟ Une robe بزاف شابه، واو magnifique، هايلة. Et déjà هضرت مع ايمان et قلت لها merci beaucoup les articles، بزاف شابين عجبوني، surtout تاع Shein. Donc هذه كيفاش جايه، magnifique. غادي نقيسها، mais je pense même هي transparente، donc لازم نلبس حيه تحتها. Les manches تاعها جايين كي من هكذا، وهي جاية كامل زقزوقه شخبوقه كي من هكا، بزاف شابه. هذاك الجو اللي يهضر على الفنانين، هذا المكشكش المورور، بزاف شابه هايله. غادي نقيسها ونوريها لكم كيفاش جاتني. Et voilà حبيباتي، بالنسبة واش خيرت لي ايمان من عند هاد les deux sites، نخلي لكم روابط تحت في صندوق الوصف. اكيد كي يكون عندي code promo من عند Shein نخليه لكم ثاني هنايا في الشاشة ونخليه لكم لتحت في صندوق الوصف. هذا ما كان، نحبكم بزاف، تهلاو في روحكم. اذا كنتو حابين ثاني ندير جزء ثاني تاع حوايج اللي تخيرهم لي ايمان، ولا نخليها دير لي look كامل تلبسه لي هي هكا، ونعيط لها ثاني ونهضر معاها ونديرو فيديو، parce que ما صورناش كي الفيديو كيف كيف كنت في الجزائر. Donc قولوا لي في les commentaires، عطوني اقتراحات شكون حابين تشوفوا فيديو انا وياها ensemble غير من بعيد. وهذا ما كان، نحبكم بزاف، تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، و bye bye.